بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد من يومياتي أنا وجوزي في المطبخ. معاكم منى وإيهاب، وهنعمل حاجة النهاردة بسيطة جدا، رز بلبن بس هنعمله بالسحلب. ليه السحلب يا منى؟ السحلب تأثيره أحلى من النشا بكتير، وليه طعم كده ونكهة مختلفة خالص عن النشا. وبدل بقى كريم شانتيه وبدل لبن بودرة وبدل حاجات كتير، هنحط مكون واحد بس هيديكوا طعم ونكهة جميلة قوي ومختلف. مقادير النهارده دي كوبايه رز مسلوقه، انا بستعملها المج المقاس ده يا دوبك على لتر لبن. بصوا بعد ما اتسلق بقى زاد طبعا وادانا كميه ما شاء الله كبيره. ده مسلوق 3/4 السلق، يعني الرز مش مهري قوي مش مسلوق قوي، يعني عشان لسه هناخده غلوه تاني في اللبن. انا عامه ليا طريقه تانية في الرز بلبن بس اللي مش بالسحلب. دي الطريقه اللي هي الرز بلبن بالسحلب، سهله وبسيطه، وقلت اجربها معاكم ان شاء الله. دول معلقتين كبار سحلب. السحلب لو فيه سمسم، انا السحلب بتاعي ده كان فيه سمسم، جبت اللي هو المنخل بتاع الدقيق او مصفة الشاي، ورحت مصفيه فيهم السمسم، ورحت شايله السمسم كلته، ورحت حاطه السحلب. يعني مش شرط يبقى عندك فيه سمسم او مفيش، لو فيه سمسم برضو انخليه. دول معلقتين قشطه كبار من وش اللبن، ودي كوبايه سكر ورشه فانيليا. هستعمل معايا لتر لبن، انا بستعمل لبن من اللبان غلياه. خليت القشطه بتاعته، بس انا شلت شويه لان انا كنت جايبه كميه كبيره، فغليت شلت منه شويه قشطه. بس لسه اللبن برضو لو هبقى قربت الكاميرا كده هتلاقي فيه على وشه قشطه. اللبن اللي هو العلب بصراحه، اللي هو بخير وجهينه والحاجات دي، ما بيبقاش حلو قوي في اللبن في رز بلبن، فحاولوا بقدر الامكان ان انتوا تستعملوا لبن حليب. دلوقتي بقى هنروح البوتاجاز، هوريكم هنعمل ايه بسرعه عشان ما اغيش معاكم. وحطينا اللبن على النار اهو غلي. بصوا لما غلي طلع قشطه ثاني ازاي. وهننزل فيه بالرز. هفكك بس الرز مطرح السلق من بعضه، وهسيبه يغلي غلوه واحده بس، وهطفي عليه البوتاجاز واغطيه واسيبه. هسيبه حوالي ساعه منقوع الرز المسلوق نص سلقه في اللبن بتاعنا. ليه هننقع الرز كده؟ هياخد طعم الرز، ياخد طعم اللبن ويكمل سواه من اللبن المغلي ده. هو طبعا بس هيغلي شويه كمان علشان خاطر اللبن بارد وحطينا اللبن السخن. هيغلي واحده وهرجع لكم تاني لكم قبل ما اغطيه لكم بقى بعد حوالي اقل من ساعه. يعني حاولوا قدر يبقى ساعه، كتير قوي يعني اقل حاجه تسيبيه ساعه الا ربع عشان يطلع الرز بلبن كده ايه. ايوه الرز ده باشت كده في اللبن وشربت من طعم اللبن. تعمل الرز اللبن دوت ايه زي بتاع المحلات بالظبط واحسن. بصوا انا حطيت هنا شويه لبن صغيرين ودوبت بيهم السحلب اهو. طبعا على بقى ما الرز يتنقع انا هقلب السحلب كويس، وهشيله في التلاجة عشان اللبن بس ما يقطعش، وهقلب بس السحلب كويس على ما اللبن والرز هنا يتنقعوا مع يتنقعوا شويه في الحله. لما هيغلي هوريهولكوا، هطفي عليه وهغطيه بغطا الحله. هوريهولكوا بس لما يغلي، هو ابتدى يغلي اهو. هجيلكوا كات تاني بس عشان ما اطولش عليكم. يلا استنوا. عايزين تستنوا معانا مفيش مشكله. لا هيتاخر عليهم. رجعنا تاني. بصوا الرز اهو شرب من اللبن والحبه استوت خالص. يعني انا هوريها لكم بايدي اهي. بصوا بقت مستويه خلاص. هنبدا نحط كوبايه سكر. السكر بقى انت والرغبه، انا ما قلتلكوش المقادير بتاعه السكر، بس انت ورغبتك. انا تقريبا لتر اللبن بحط له كوبايه سكر وكوبايه رز، زي ما انت عايزه تزودي تنقصي براحتك. في ناس بتحط بعد ما تخلص الرز بلبن بتحط عليه كريم شانتيه وعسل فوق الوش او ايس كريم، برضو زي ما انت عايزه تقدمي. كريم شانتيه مضروب مش كريم شانتيه بودره.
بس كده انا هخليه بس عشان ما اطولش عليكم يغلي غلوه بس بالسكر لحد ما السكر يدوب، وهوريكم هنعمل ايه. يلا استنوا. ورجعنا تاني، الرز غلي والسكر داب فيه. هننزل بالقشطه بتاعتنا. خلي لي حته قشطه. لا في تاني جوه. طيب. دي بتاعت الرز. ماشي. ده مش شوكوبون. ماشي. هي القشطه بس ماسكه عشان انا كنت شايلها في التلاجة. واحنا مدوبين السحلب اهو باللبن. ندي بس فرصه للقشطه تسيح شويه. ليه السحلب؟ السحلب فيه كل حاجه، فيه الفانيليا وفيه الكريم شانتيه وفيه النشا وفيه الرز المطحون، وليه نكهه كده، ليها ريحه وليها طعم. شم بيبو. بسم الله. هننزل السحلب. بسم الله الرحمن الرحيم. نفس فكره النشا بالظبط. مفيش حاجه بسم الله الرحمن الرحيم. انت مش بتعرف بس اهو هيغلي بقى على غلوه واحده بس السحلب. بصوا هو جامد ازاي اهو، مسك. هو السحلب اللي خلاه ماسك كده بسرعه. زي النشا بالظبط، نفس فكره النشا، بس ده ليه ريحه وطعم كده ونكهه. انا عارف ان هو يطلع يتحط شويه كده لحد ما يمسك. السحلب خلاه قفش بسرعه عشان المقادير مظبوطه. بس كده غلوه واحده يا بنات، وهنبدا بقى نغرفه. وانا مجهزه الطواجن اللي هي الفخار دي. لما اجي هغرف فيها كام واحد كده علشان هحطه في الفرن. نعمل بقى فرصه يعني نعمل رز بلبن في الفرن ونعمل رز بلبن عادي. هو خلاص كده تمام، لانه بصوا بدا يطلع الفقاقيع دي كده، يبقى كده خلاص زي الفل. يلا هروح بقى اغرفه في الاطباق، وهغرف في الطواجن الفخار وهحطه في الفرن. هوريكم بعد ما احطه في الفرن، وهوريكم اللي هو بعد ما احطه في التلاجة يبرد. يلا استنوني. بصوا انا رجعت لكم تاني قبل ما اغرف، عشان انا نسيت اقول لكم على الخطوه دي. هنرش بس رشه فانيليا صغيره وهنقلبه بس كده. الفانيليا بنحطها لاي حاجه فيها لبن علشان تشيل زفره بس اللبن، الريحه بتاعته. بس كده خلاص انا كده هغرف، واجي لكم بقى في الفيديو التاني اوريكم بعد ما يبرد ان شاء الله، وبعد ما احط الطواجن دي في الفرن بعد وشه اتحط. انا هحطه في الفرن عادي خالص تحت الشوايه على طول. هي دي اللي هتعمل لنا الوش. هو مش محتاج يستوي ولا حاجه، انا هشغل عليه الشوايه بس. يلا استنوا. ورجعت تاني بعد ما غرفنا الرز في الاطباق. انا جبت اللي هي الاطباق الفويل دي، الطبق ب50 قرش. هاجي بيه بعض الناس يعني، مش عاملاه لينا في البيت. وحطيت في الطواجن الفخار اهي، وحطيته في الفرن، وحطيت في اطباق ازاز عاديه، حطيت عليه جوز هند وزبيب. انا حطيته وشه احمر كده، حطيته تحت الشوايه. قلت لكم مش محتاج اي حاجه، بس هو طبعا لسه سخن، لسه ما حطيتوش في الثلاجه. بصوا لسه سخن يعني. دي اللي هي برضو لسه سخنه. طبعا كالعاده انا زرت اول واحد. والله هو خد من دول طاجن وكله جوه في الاوضه. وده هو العادي اللي من غير ما احطه في الفرن. جربوه بس طريقته سهله والنشا واسهل. وكمان ان احنا نحط معلقتين سحلب اوفر من ان احنا نحط معلقتين كريم، معلقتين لبن بودره، ومعلقه ايس كريم. في ناس بتحط ايس كريم كتير جدا، ونشا برضو اوفر بكتير من ان انت تحطي مكونات قوي تلاقي رصات كتير. هي كوبايه سكر، معلقتين سحلب، مع كوبايه السكر ولتر اللبن بس، مفيش اي حاجه تاني. ورشه فانيليا طبعا، ولو عايزه تحطي قرفه بقى على الوش حطي، عايزه تحطي ايس كريم ممكن بعد ما نخلص هنا تحطي ايس كريم
متلج. يعني احنا لما ده يجمد نحط عليه يا اما قشطه يا اما عسل يا اما مربى يا اما معلقه ايس كريم بره، يا اما احنا الصراحه بنحبه كده. بس انا عن نفسي وايهاب برضو بنحب السلطات كمان. هو رز بلبن احنا هناكله كده من غير ما نحط عليه اي حاجه. دي كانت وصفتي، يا رب تعجبكم يا رب يا رب. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت والمشاهده وتفعيل الجرس، ما قلتهاش يعني. ما انت قلتيه اهو. الاشتراك وتفعيل الجرس، وسلام. الساعة كده بركة.